l'objectif نتاعنا باش نعملو une page qui va contenir 2 iframes. الiframe اللي على اليسار نحطو فيها المنيو, الiframe اللي على اليمين باش نحطو فيها les pages نتاعنا. pour cela باش لهنا باش نعملو précédent. انا تاو في الباج نتاع l'activité PHP 4 groupe 2. في الباج هذيا باش نجوتي ان فيشي اسمه index.html. الاسم هذايا ان بو سبيسيال. علاش؟ باغ اكزومبل انا باش نسميه اندكس 2 من الاول ومن بعد نردو اندكس 2. شنو باش نحط فيه لهنا؟ باش نحلو فيجوال ستوديو كود باش نحط فيه السكيليت نتاع HTML5 ومن هنا باش نحط فيه 2 زي فريم. باش نكتب اي فريم لهنا. فيجوال ستوديو كود هاكا عاونا في ليكريتور. باش نحط البوردر لهنا باش يكون ظاهر وباش نحط ستيل متاعي لارجور نتاع الاي فريم الاولانيه مثلا نحطوها 20% واللوتور نحطو 500 بيكسل باغ اكزومبل. باش نحط الفريم الثانيه. الفريم الثانيه نحطها مثلا 75%. ما تحطوش توتال 100% خاطر بالبوردور تولي تهبط يوليو تحت بعضهم. لهنا كيف نفس لوتور ونشوفوا الريزولتا. دونك كي نحل ديجا index.html c'est un fichier index c'est un fichier HTML كي نعمل دوبل كليك نجم نراه ديريكت من غير ما نتعدى على الويب لوكال. باغ كونطخ il vaut mieux نشوفوه في الويب لوكال لهنا. دونك index 2 انا بون عملته في الدوسيي غالب باش نمشي نهزو الدوسيي الاخر. دونك index 2 ظهر كيما قلت لكم قبيله. اندكس كلمه اندكس هي ستامو سبيسيال. شنو اللي فيها سبيسيال؟ وقت اللي الدوسيي يبدا فيه index.html لي فيشي هذوما الكل يتخباو ويفيشي لنا الفيشي هذاك. شوفوا كيفاه. انا جوست بدلت له اسمه لهنا باش نعمل F5. شنو باش يصير؟ باش يولي يفيشي لي الكونتوني نتاع index.html اللي انا توا جو لي رونومي. داكور معناتها ما عادش يعطيني بوسيبيليتي باش نشوف هكا لي فيشي اللي موجودين في الدوسي هذاك. دونك لهنا باش نحط ان فيشي menu.html ولهنا نحطو لي باج اللي باش نكليكيو عليهم في المنيو. دونك كيف لهنا باش نجوتيو ان فيشي طون دوبليكيو الاندكس نسميوه menu.html باردون. هلو فيجوال ستوديو كود نحيو هذوما باش نحط فيه دو ليان. الليان الاولاني مثلا اجوتي ان فيلم باش نعمل غوتور على ليني. والليان الثاني نسميوه ليست دي فيلم. pour le moment ماهمش دي ليان دي سامبل تكست. باش نشوفو الريزولتا. الفيشي menu.html هذاك باش نحلو الاندكس ونحطوه باغ ديفو في الاي فريم الاولانيه. انا باش خرجت لي بروبوزيسيون نزلت كنترول اسباس راكورسي كنترول اسباس يعطيني لي بروبوزيسيون. مش كان في فيجوال ستوديو كود في برشا ديزيديتور. دونك نمشي لمنيو.html نرجع لهنا ونعمل F5. اللي صار انا ديجا نعمل F5. دونك خرج لي المنيو.html خرج لي في الاي فريم الاولانيه. دونك باش نحط لهنا نردهم دي ليان باش نمشي للمنيو وباش نردهم دي ليان نحصرهم باليس حط لي الديبو والفان ولي نحط الفان انا من بعد التكست دو لا ميم مانيير نجي نحط لهنا الليان تاعي.
دونك غاديك كي نعمل F5 يوليو لي دي ليان اجوتي ان فيلم ليست دي فيلم. لهنا شنو هو الباج اللي باش نمشيو لها؟ باش نمشيو للباج هي اجو، دونك باش نمشيو للباج ajout.html، وهذا هي ليست دي فيلم. كنترول اسباس باش نمشيو للباج كونسلتاسيون. كي نعمل F5 الكومبورتمون اللي عندي بيسكو انا عندي ايفريم، نحب كي نكليك على هذه تتحلي في الايفريم الثانيه. انا مازلت مانيش حاطط الكود كوريسبوندون تاعو لهنا، دونك شوفوا كيف باش نكليك عليها تتحلي ديريكتومون في المنيو. بور ايفيتي لو كومبورتمون هذايا نوليو نجي لهنا ونحط البروبريتي. دونك قلنا نزيدو البروبريتي لهنا نيم. علاش؟ باش نسميو الايفريم الاولانيه ونسميو الايفريم الثانيه. نزيدو مثلا لهنا نيم، هذا باش نسميوها اي 1 بور دير ايفريم 1 كيف هي في الايفريم الثانيه نسميوها ايفريم 2. وباش نرجعو للمنيو، بوان اتش تي ام ال باش نزيدوه تارجت لهنا، باش نولي كي نكليكي بروبريتي تارجت، كي نكليكي نقولو نحبك تمشي للاي 2. دونك نزيد نفس البروبريتي هذايا تمشي للايفريم اي 2. سجلت لي دو فيشيي، نرجع لهنا نعمل F5 كي ناجوتي نكليك على اجوتي ان فيلم تتحلي في الاي 2 في الاي فريم هذايا. كي نكليك على ليستي دي فيلم تتحلي في الاي 2 دو ميم. دونك ولهنا ولا عندي كيما اون ابليكاسيون ولا ان سيت ويب بريسك كومبلي فيه لاجو، نجمو ناجوتيو ويعطينا الريزولتا نتاعنا. وعندنا الليست لهنا كي ننزلو على سوبريمي هاكا سوا يتعدل الباج اللي بعدها، سوا تانولي ينحي لك لاكسيون تاع سوبريسيون، يلانول لاكسيون اللي انت كليكيت عليها. دونك توا نجمو نتستيو لابليكاسيون تاعنا اون اونتيي، نعملو اجوتي ان فيلم. مثلا نشوفو احنا اخر اي دي وصلنا له 8، دونك باش نعملو هكايا va ajouter le film d'ID 9 titre film par exemple نسميوه film 9 باش نحطوه comme ID ونعملو ajouter. قالنا l'ajout a été fait avec succès. كي نمشيو ليست فيلم نلقاوه تزاد لهنا. دونك كي نعملو نجمو نسوبريميوه، نعملو supprimer. êtes-vous sûr de vouloir supprimer cette ligne؟ نحط له اوكي نلقاه تفسخ. كي نعاود نرجع ليست فيلم نلقاه تنحى من الليست نتاعنا. دونك شقعد توا باش نكملو لي زوتر تابل. احنا توا خدمنا الفيلم تابل الفيلم، on va passer à la table acteur وبعد التابل سينما. de même باش نعملو اجو نتاع الاكتور والليست نتاع لي زاكتور وسوبريسيون، لاجو نتاع السينما ليست دي سينما وسوبريسيون نتاعها. دونك بور سولا في المنيو انا عندي لهنا دو ليان، لاجو نتاع الفيلم لاجو دي وليست دي فيلم. باش نعمل دي ليان اخرين donc باش نعمل دي ليان اخرين، باش نعمل ajouter un acteur liste des acteurs. بالطبيعة ماناش باش تمشيو لي باج هذوما، باش تمشيو لدي باج اخرين باش نصنعوهم. مثلا ajout acteur اللي احنا باش نزيدوها باج جديدة par la suite، و consultation acteur اللي احنا باش نجوتيوها par la suite باش نصنعوها par la suite. دونك لهنا كي نسجل نرجع للباج نتاعي نعمل F5 نلقى ajouter un film liste film و ajouter un acteur و liste acteur. بالطبيعة هذيا لي باج احنا لي باج هذو مازلنا ما صنعناهمش، دونك كي باش نكليكيو عليها باش يقول لي باج انتروفابل. داكور كيما عملت لهنا ajouter un acteur و liste acteur باش نمشيو نعملو ajouter un cinéma ونحطو ليست دي سينما لهنا باش نعملو باش نكتبو سينما تولي عندنا باج اسمها ajoutcinema.html و consultation cinema.php. احنا لهنا كرنا من الاول سميناها ajout film.html et consultation film.php باش تبدا تكون معناها
on peut le distinguer الفيشي هذاك تبع اما تابل. دونك لهنا كي نعمل F5 j'enregistre نعمل F5 ولا عندي الليستة هذيا. إذا كان جست نحبوا نعملوا BR ما بيناتهم هكايا باش يولي كل بارتي ça concerne une table معناها. من هنا عندك البارتي نتاع لي فيلم، من هنا البارتي نتاع الاكتور، لهنا البارتي نتاع السينما. دونك باش نخليكم تعملوا تاجوتيو لي باج هذوما وتردوهم فونكسيونيل، كيف الباج تاجوتيو الباج هذوما لي باج هذوما وتردوهم فونكسيونيل بالطبيعة. في الباز دوني هنا انا زدت قبيله تابل اكتور. دونك باش تزيدوا تابل اكتور باش تزيدوا تابل فيلم عندكم التصويره هذيا. حتى من الفيديو هكايا تنجموا تخدموا بها ديجا، عندكم لي شون وعندكم كل شيء.